السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا بيكم اعزائي المشاهدين في رحلة جديدة من رحلات مذيع الكوكب. زي ما عودناكم ان احنا دايما بندور على المميز وندور على الموهوب الحقيقي ونصور معاه. النهاردة اتعرفنا على بطلة هتقدم معانا حلقة مميزة جدا، وتعالوا بينا نتعرف عليها سوا. عايزك تقدمي نفسك للجمهور بنبذة بسيطة وتقولوا لهم هتقدمي لهم ايه الحلقة دي. اسمي مدن عزيز، في الصف الأول الإعدادي، عندي 13 سنة وأنا من صول وهقدم الأغنية. طيب تمام، احنا زي ما اتفقنا ان انت هتقدمي حاجة وطنية، وان انت النهاردة هتغني كل الاغاني لمصر، صح؟ أيوة. طيب تمام، نسمع اول حاجة وبعد كده نكمل الحلقة بتاعتنا. اتفضلي. قالوا لي في جملة واضحة حط فيها اسم مصر، جاوبت بحسن نية الجملة هي تحيا مصر. قالوا لي ارسم علمها، سرحت وتخيلت قصر عليه حراس كتيرة في وسطهم خط ونسر. قالوا لي ارسم علمها، سرحت وتخيلت قصر عليه حراس كتيرة في وسطهم خط ونسر. تحيا مصر تحيا، وعيونها تملي صحيا، وعيونها في كل ناحية وفي مليون اتجاه. تحيا مصر حرة، تحيا ألف مرة، تحيا مهما يجرى لنهاية الحياة. عروسة لابسة طرحة جاية لينا من بعيد، وحاسبة كل خطوة عارفة هي رايحة فين. بتبتسم بفرحة للقريب وللبعيد، وبتشاور لبكرة ادخلوها آمنين. عروسة لابسة طرحة جاية لينا من بعيد، وحاسبة كل خطوة عارفة هي رايحة فين. بتبتسم بفرحة للقريب وللبعيد، وبتشاور لبكرة يدخلوها آمنين. تحيا مصر من هنا لاخر العمر. انا عايز اقولك على حاجه بسيطه يمكن انت بتحسيها وانت بتغني الاغنيه. لما بنسمع حاجه لمصر بنحس كده بشغف وحاجه ان احنا فخورين جدا ان احنا ولاد البلد دي وان ده وطننا. في يوم من الايام ان شاء الله هنفتخر بنماذج كتيره قوي زي كده ان هم ولاد البلد دي وان هم بيقدموا حاجه محترمه جدا. في اي حاجه عايزه تتكلمي فيها قبل ما نقدم الاغنيه الاخيره وتقوليها للجمهور او تقوليها لاهلك او تقوليها لاي حد بيسمعك؟ مصر دي أم الدنيا كلها وبنفتخر بيها كلنا طبعا، وبس. طيب تمام، ومصر فخورة بيكي جدا. تعالي نقدم اخر اغنية معانا وبعد كده ننهي الحلقة مع الجمهور. مفيش في الدنيا أغلى من وطني، ده الكل عندي. أول ما يقولوا مصر ألاقي نفسي أبكي لوحدي. أتحدى أنا أي حد يحبها في الكون ده قدي. مفيش في الدنيا أغلى من وطني، ده الكل عندي. أول ما يقولوا مصر ألاقي نفسي أبكي لوحدي. أتحدى أنا أي حد يحبها في الكون ده قدي. هنحب مين غيرها؟ مصر اللي عايشين من خيرها، ولا حد غيرنا في تفكيرها. شايلة بهمومنا على خيرها، بلدي بصحيح كتر خيرها. هنحب مين غيرها؟ مصر اللي عايشين من خيرها، ولا حد غيرنا في تفكيرها. شايلة بهمومنا على خيرها، بلدي بصحيح كتر خيرها. يا مصر انت امي وانت ابويا وانت ناسي، في اي مكان بروح يقولوا مصر رفع راسي. عاشت ارضك سماكي وحبي ليكي ده شيء اساسي. يا مصر انت
كان بروح يقولوا مصر رفع راسي، عاشت أرضك سماكي وحبي ليكي ده شيء أساسي. هنحب مين غيرها؟ مصر اللي عايشين من خيرها، ولا حد غيرنا في تفكيرها، بلدي بصحيح كتر خيرها. هنحب مين غيرها؟ مصر اللي عايشين من خيرها، ولا حد غيرنا في تفكيرها، بلدي بصحيح كتر خيرها. دايما بنحبها ودايما مرفوع الشأن. ربنا يحفظ مصر ويحفظ أولاد مصر كلهم. أنا مبسوط إن أنا صورت معاكي، وبإذن الله في يوم من الأيام نصور معاكي بس وانت بتغني أوبرة كبير قوي لمصر في أكبر مكان في مصر كلها. مادونا، عايزة تقولي أي حاجة قبل ما نقفل الحلقة؟ بشكركم كلكم جميعا بس. واحنا كمان بنشكرك يا مادونا، وان شاء الله دايما نشوفك بخير. اعزائي المشاهدين، دي كانت نهاية الحلقة، ونلقاكم في الحلقات اللي جاية على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.